السلام عليكم خوتي خواتاتي، تحياتي للجميع الجميع الجميع الجميع. توحشتكم كاملين وبدون استثناء، وربي اللي شاهد. تنشكركم بزاف بزاف بزاف. هذا اولا وقبل كل شيء تنقول لكم عيد اضحى مبارك للجميع للجميع بدون استثناء. والله اخوتي لا توحشتكم كاملين، وربي اللي شاهد عليا. والفراغ اللي ربما عدد الناس اللي تواصلوا معايا وقالوا لي بانني خليت بلاصتي، اقسم بالله الا نتوما الى بلاصتكم كبيره عندي، وربي اللي شاهد. اقسم بالله الا كاملين بدون استثناء. ومن هذا المنبر هذا بغيت نشكر كاع الناس اللي داروا عليا لي فيديو، كنشكرهم من هذا المنبر. ما بغيتش نذكر الاسامي باش ما نقصيش شي واحد ربما ما شفتش لا فيديو ديالو ولا شي حاجه. فكنشكر الجميع بدون استثناء. اي واحد سول فيا في الواتساب او سول فيا بتعليق او سول فيا باي حاجه فكنشكرو. وحتى الناس حتى هما اللي ما سولوش فيا فماشي مشكل، حتى هما تنشكرهم بزاف بزاف بزاف. كنشكر الجميع على اي حال. والله هاد الغيبه هادي وهاد الغيبه الطويله الا توحشكم كاملين بدون استثناء. وكنشكر كل واحد يعزيز عليه ولد الشعب، كل واحد فكر في ولد الشعب، وحتى اللي ما فكرش كذلك كنشكركم وتنحييكم من هذا المنبر هذا. والله راكم عزاز. وانا دابا ان شاء الله غادي نبدا، ان شاء الله غندخل اليوتيوب وغادي نبدا معكم ان شاء الله. ونتمنى يكون الاقبال كي كان في الاول واحسن ان شاء الله. وشكرا لكم. والغياب ديالي كان ظروف وما كرهتش انني نكون معكم دائما، بس ظروفي ما كانتش كتسمح. هذاك الشيء علاش ما كنتش حاضر معكم. وش غنقول لكم يعني بالنسبه للناس اللي كانوا كيتواصلوا معايا في الواتساب وما كنتش كنجاوبهم فغير عذروني، ماشي لخاطري. اقسم بالله راه بزاف ديال الناس يعني تيقولوا لي بلا كنتواصلوا معاك في الواتساب وما كنردش عليهم، ولكن اكثر الوقت تلقاني ناعس ولا شي حاجه. المهم يعني ماشي لخاطري، والله ربي اللي شاهد. فكنشكركم كاملين وما ما يتقلق مني حتى واحد ما رديتش عليه ولا شي حاجه. الله يجازيكم بخير. فان شاء الله من انطلاقا من هذه الايام هذه غادي تكون انطلاقتي ان شاء الله والرجوع ديالي لليوتيوب. انا ما اعتزلتش اليوتيوب، الظروف خارجه عن ارادتي هي اللي خلاتني انني نتوقف هذه المده الطويله. فنتمنى الدعم يرجع من جديد. وكنشكركم بزاف بزاف. وحنا محتاجين الدعم ديالكم في هذه الوقيته اكثر من اللي داز. وشكرا للجميع. هذا الفيديو غير قصير بزاف فكنشكركم بزاف بزاف بزاف. وتحيه لاي واحد من القلب من القلب من القلب من القلب. وهنا تيبانوا كاع كل واحد تيبان وكل واحد تيظهر يعني في الظروف الحرجه تيبانوا جميع الفئات. فكنشكر كل واحد، كل شخص قال فيا كلمه زوينه، كل شخص قال فيا كلمه خايبه في ظهري او حرض ضدي فتنشكره. الله يسامح لك والله يسامح لي الجميع. كون كان شفتو شنو شفت فما غاديش تسميتو. فمن هذا المنبر تنقول لكم واحد الحاجه. فانا غادي نخرج لليوتيوب ان شاء الله، ولكن كلامي كله غيكون حقاني ولا منتمي لاي طرف من الاطراف. فلهذا تنقول لكم اخوتي انا شفت واحد الحاجه، انني شفت الموت قدام عينيا. شفت الموت قدام عينيا يعني حاليا قناتي غادي نهضر عليها دائما كنهضر عليها بمصداقيه وغادي نبقى دائما بكل مصداقيه. واي حاجه غادي تمليه ليا ضميري هي اللي غادي نقول فقط وما غيكونش غير ذلك. وكنشكر كل واحد كل واحد كل واحد. ونتمنى هذا الفيديو يتفرج عليا بلي جيم بالبارطاج باش كاع الناس حبابنا ويعرفونا بلي رجعنا لليوتيوب. وشكرا لكم كاملين كاملين. وما تنساوش التعاليق ديالكم باش نعرفكم واش نسيتو ولد الشعب ولا مازال متفكرينو. وتحياتي للجميع ومع السلامه.